السلام عليكم أينما كنتم، وأسعد الله أوقاتكم. إيه رأيك لو تشارك في الخير، سواء كان عندك اللي تتبرع بيه أو إنك محتاج؟ تعال انضم لينا وثوابنا كله عند ربنا. بص يا سيدي، في الدنيا ناس فقراء كتير، ودول باين عليهم، سواء إنهم بيشحتوا أو باين من لبسهم أو من طلبهم من الجهات المختلفة. في ناس بقى محتاجة فعلا أو بيحتاجوا أحيانا، ودول بيتعففوا عن الطلب أو مد اليد. هم دول هدفنا الرئيسي في المساعدة. دول الناس اللي مش بتمد ايديها لحد، ولا بتاخد مساعدات من حد ولا من جمعيات، لأنهم ببساطة بيتكسفوا. عندك موقع إلكتروني جاهز عملناهولك، هتنزل فيه اللي انت عايز تتبرع بيه، سواء كان فلوس أو ملابس أيا ما كانت حالتها، أو قطعة أساس وخلافه، أو افتكر دايما إنه اللي مش مهم بالنسبة لك أو ملوش قيمة ممكن يكون عند غيرك تكون قيمته كبيرة جدا مهما كانت حالته. نعمل مثال عملي. هنكتب التالي: عدد 2 قميص رجالي مستعملين بحالة جيدة. التبرع لا يشمل الشحن، أو يشمل الشحن أو التسليم داخل الولاية أو المحافظة فقط. مثال تاني اللي أنا هكتبه على الموقع الإلكتروني: متوفر 500 ليرة لمن يحتاج، والتبرع يشمل مصروفات التحويل البنكي داخل الدولة. مثال تالت عشان نعرف هنكتب ازاي على الموقع: متوفر كرسي قديم بحاجة للتصليح، والتبرع لا يشمل النقل أو الشحن، وهكذا. كده بنكون وضحنا ايه الحاجة اللي عايزين نتبرع بيها، وحددنا كمان هل تكلفة الشحن أو النقل أو التوصيل شامل التبرع ولا لأ. لأنه افرض إن في حد محتاج إن أنت هتتبرع بيه بس مش معاه تمن الشحن أو النقل، فلو لقاك كاتب إنه تكلفة الشحن أو النقل ضمن التبرع هيطلبها منك، وإلا مش هيحرج نفسه ومش هيطلب. بيتم التواصل ما بينهم وبيتفقوا مع بعض على طريقة التسليم، أقصد المحتاج والمتبرع. الموقع مش طرف في الموضوع خالص، فبالتالي المتعفف اللي طلب الحاجة حتى لو هو اللي هيستلمها منك باليد فانت مش هتعرف، لأنه ممكن يقولك أنا هبعت لك حد قريبي، حد من طرفي، صديقي، فبالتالي هو مش هيحرج، وانت في نفس الوقت عامل ده لوجه الله، فمش فارق معاك أصلا إنك تعرف مين اللي هياخد الحاجة أو لأ. فبكده إحنا حفظنا كرامة الناس المحتاجة. طيب تعالوا الحاجة بقى ممكن تكون عيب كبير، إن في ناس كتير مش محتاجة هتطلب الحاجات المعروضة وهتاخدها، وممكن تكون أصلا هي أغنى من المتبرع. إيه الحل في نقطة زي دي؟ بصراحة مفيش حل واضح دلوقتي إزاي هنفلتر الناس، بس اللي متأكدين منه التالي: أولا، المتبرعين حتى لو تبرعاتهم راحت لناس لا تستحق، فالمتبرعين أخذوا الثواب بالفعل عشان نيتهم. ثانيا، تعالوا نفترض إنه 70% كانوا نصابين ولا يستحقوا التبرع، فده معناه إنه في 30% يستحقوا التبرع اللي وصلهم، ودي نعمة كبيرة. أنت بتاخد الثواب بناء على نيتك وتصرفك وبس. وارجع أقول الموقع لسه في البداية، واللي عنده أفكار لفلترة الناس يراسل الموقع، وإن شاء الله ربنا يجازي الجميع كل خير. الموقع مش معروف مين اللي عمله ولا مين أصحابه،
أنا شخصيا عرفتهم بالصدفة، وعشان الفكرة عجبتني قررت أحاول أساعد في التسويق. وكل واحد يعمل اللي يقدر عليه. لو أنت تقدر تتبرع بحاجة فتقدر تشارك، لو أنت محتاج فشارك بالاشتراك ومتابعة الموقع، وإن شاء الله تلاقي كل احتياجاتك. ولو أنت لا محتاج ولا تقدر تتبرع، دال على الخير كفاعله. كفاية إنك تنشر الموقع، وبكده يبقى شاركت في عمل الخير. تعال احلم وتخيل التالي: كل دولة، كل ولاية أو كل محافظة فيها متبرعين، والمحتاجين يدخلوا ياخدوا اللي بيحتاجوه بشكل دوري. ودي تكون المرحلة الأولى. والمرحلة التانية تكون إننا نعلم القادرين من المحتاجين دول حاجات تدر عليهم الدخل. وممكن كمان من المتبرعين يكون حد مثلا مدرس رياضيات ثانوي يتبرع بإنه يدي دروس خصوصية مجانا للمحتاجين، أو يكون طبيب قلب فيتبرع بالكشف ومتابعة الحالة مجانا ل10 محتاجين مثلا، وهكذا. الناس أحيانا من الضيق تقول الدنيا وحشة قوي، والحقيقة إنه الناس هي اللي وحشة مش الدنيا. الإنسان أصلا ولا حاجة من غير ربنا. محدش فينا يقدر يتحكم إنه النفس اللي طالع هيرجع يدخل تاني. ولو معانا فلوس فدي أصلا مش فلوسنا، دي أمانة ربنا عطاها لينا وهيسألنا عليها يوم الحساب صرفناها في إيه. عادة المحتاج هو اللي بيشكر المتبرع، بس المفروض على فكرة العكس، إن المتبرع هو اللي يشكر المحتاج ويقول له شكرا إنك قبلت الحاجة مني، شكرا إنك خلتني آخد ثواب. ربنا يجعله في ميزان حسناتنا. قولوا آمين. اللهم قد بلغت، اللهم فاشهد. في أمان.